كنضحك كنضحك. لا لا، هي اول حاجة كاينه اصلا. هي اول حاجة مراكش، ولكن ماشي القصبه. لا حول ولا قوة الا بالله. ارتاحوا حيت هاد الهضرة ما كايناش، والله ما كاينه هاد الهضرة. الهام كدابه حيت كنتي انتي بيتي وطيرات عليك. جواد واش ما كنتش عارفه؟ جواد كنحس بك غتندم على هاد الهضرة اللي درتي، حيت اصلا ما كانش عليا تقرا commentaire بزاف. جواد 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 اش كتقول؟ توحشتك مريم والله. والله حتى انا توحشتك وحق الله. شنو غدا تجي لمراكش؟ صراحة ما متاكداش، ولكن بغيت نجي. لا ما كنتيش تجي ننزل انا الكاز. شوف غنقول لكم واحد الحاجة، اقسم بالله كنا غير ضاحكين، هاد الهضرة ما كايناش. لا لا ولد مراكش لا ولد كازا ولا شي حاجة. مريم راه غنقول لكم انا اصلا الصراحة ما كنفكرش في الزواج دابا، عندي شي حوايج اهم حاجة. جواد الله ياخذ فيك الحق. المهم عندي شي حوايج اهم حاجة اهم من الزواج. du coup انا ما مزوجاش وما مخطوباش وما عندي حتى شي واحد في حياتي، هادشي اللي كاين. عندي عائلتي اهم حاجة، عندي قرايتي، عندي بزاف الاحلام باغا نحققهم. du coup ما كاينش. الهام خليك في مراكش، قال لك جواد خليك في مراكش. جواد راه تقدر تكون معايا. جواد فاش نسالي ال live غنعيط لك. ما كنقراش les commentaires، ما كيطلع ليا والو. غير نسالي ال live ونشوفوا ال plan. مريم كاين الطرف ديال الشامبان. سلام الهام. الهام سلام نسيتو. الدراري يقولوا لي غديري لي تسريبات بركات، غندير لك تسريبات الحوايج اخر. لا ضحكت معاك. لا ما تقوليش غير ال plan ديال نهار السبت اللي غيكون tournage. صافي ضحكت معاك، انتي ظريفة. نف خليك لي. المهم مريم قولي الالهام تبقى نهار الجمعة. صافي غنقولها لا اصلا غتكون معايا. المهم تنسى يوم ال live ونقول واش في مراكش ولا كازا؟ في مراكش. مراكش خدمة. قالت لك لينا. لا لينا دوات معايا. فين لينا؟ ما كنقرا والو، قراي ليا. صافي غنقرا لك سيري. صافي commentez باش نقرا لها. guys توحشتكم بزاف والله، توحشتك انتي وانس. والله حتى انا بزاف وحق الله. صافي راه دازت. انس هو ولدي اللي مازال ما تزوجش باش نولد. والله الا دازت خايبة بلا بيك وحق الله. حتى انا غدا جاية لامك. لا خايبة، يلاه غدوز ان شاء الله، غدا يلاه غدوز. الهام عندك connexion ثقيلة بزاف. المهم انا نهبط اصلا باش حيت عندي ال réseau ثقيل. المهم تلاحي ونعاود نعيط لك. عيطي لي. okay السلام عليكم، تهلاو ليا في مريم. هذاك راه ما عندي connexion، داكشي علاش داكشي علاش. المهم كنا شوية، والله كنت ناوية غير نسلم عليكم ونهبط، mais بقينا شادين شوية. كنبغيكم بزاف، بوسه ليكم كبيرة كاملين.